نسوق. الله يخلف على راجلي العزيز اللي علمني اللوطه. خواتاتي الغاليين يا اعزائي، مع ام جنة. كي راكم دايرين؟ صباح النور وصباح الورد وصباح الياسمين. هذه هي ام جنة. غادي نمشي ان شاء الله، غادي نمشي ان شاء الله لهنا لل marché، ال marché تاع الخميس، نشوف لا صبت الحوت. عندي واحد الراجل مهبول على الحوت. هيا ان شاء الله انا نديرو واحد ال ménage، واحد ال ménage غادي نديروه ان شاء الله باذن الله. غادي ندير واحد ال ménage روعه، الضرب بالرصاص. ايوا راه بان لي هذه هنايا. وصلت، راني وصلت هنايا vite fait. نسيت وين نقاري، وين نلقى نقاري. على بالكم هاد هنا ال marché تاع الخميس هنايا ما تلقاش بلاصتك وين تقاري. وين تاع هذا ال marché تاع النساء، هذا ال marché تاع النساء ماشي تاع الرجال. يبيعوا فيها صوالح البلايز وصوالح شابين شابين بزاف بزاف. اللي يبغي يخوت الزعما يجي يتبعني. انا دخلت من ال marché، راني commencé ندير ال ménage ديالي كما العادة، كما متعودين كاع خياتي. ال ménage المراة ما تكملش مع ال ménage، والله ما نكملوا معاه. اللي نخدموه في الصباح يصبح في العشية، يقع في العشية. والله الذي فانا نخمل ونغسل المواعن وكل شيء نديره، والصباح لا كي نوض كل شيء باش كون كيتمشى في الدار. نقسم لك بالله العظيم لا تصبح مربشه. هذه هي. ايوا خدموا بالسياس علينا والشقا، قال لك الشقا والله العظيم ما يتكملوه كامل، ما يكملش غير بالسياس عليكم. وخدموا الشقا دي داركم، ما كاش كاع اللي راه يجري موراكم. نخدموه غير بالسياس علينا ونكملوه والحمد لله. انايا طاكيت ال ménage ديالي، مسحت الفوتايات، عمرتوا علينا ديارنا، عمرتوا علينا حياتنا. الله يحفظكم، هذا ما نقول لكم. الله يحفظكم من كاع اللي مابوني باللي ما ابونيش. اللي ما مابونيش ودخل la chaîne ديالي اول مرة يشوفها، ماذا بيا يتابونا عندي. جزاه الله خير، هذا ما نقول له. هي مسحت الفوتايات وجبت ال balai، هذا ال balai، هذاك ال produit هذا تاع الزيت، هذاك ال produit تاع الزيت نمسح به ال carrelage تاع اللوح، هذوك les dalles تاع اللوح. هذه هي. هي نمسح كامل، نفوت عليها. راه كل يوم نفوت عليها كيف كيف كاع ال ménage، الروتين تاع tous les jours. هذا الروتين ماشي زعما نهار نديروه. كاين اللي يخمل داره مرة في 3 ايام ولا في 4 ايام. انا داري كل يوم نخمل، والله لا كل يوم نخمل، والله لا كل يوم نخمل. انا داري ما كاش نهار ما خملتها زعما وصبحت tranquille، زعما نتفرج لل télé قاعدة tranquille هكا. هي نمسح. وتعرف شحال efficace هذا. انا كاع ما نستغناش عليه، نستغنى على اي حاجة، ما نستغناش على هذا ال balai هذا، والله ما نستغنى عليه، والله ما نستغنى عليه. هذه هي اختي، مريح لي طهري ومريح لي بعدا غاية غير نمصر ونمسح. هي هنايا راكم عارفين كي نسيق الدار c'est obligé نكمل هنايا، كي نسيق الدار c'est obligé نكمل هنا برا. ها هي قال لها الواحد، قال لك كي يجي عندك قال له وريني باب دارك نعرف دارك كي دايرة من الداخل. قال لك وريني باب دارك نعرف دارك كي دايرة من الداخل. هذه تعرف شكون يقولها؟ هذه بكري حنا نقولوها قبل كاع ما نتزوج، قبل كاع ما نتزوج. واه يما الله يرحم سيكنا كنت تقولها لنا، هي تقول لك الا مشيت عند واحد الا مشيت لباب دارو راها ماشي مليحة، عارفوا بلي دارو من الداخل. واه هذه هي. نجي نزعق معاكم ونضحك معاكم، وليت وحدين منا ونبغي نزعق معاكم ونشكل معاكم. والله يحفظكم والله يستركم. السميد رقيق بزاف، يعني عندي extra fine، وعندي واحد 4 المغارف تاع الفرينة وشوية تاع الملح. غادي نرونه بالماء دافي، ماء دافي. هذا العدد 8 الصباح من 12 شوية بكري. الله ان شاء الله باذن بسم الله يا ربي. لا دوبت الدهن ديالي، غير الزيت ان شاء الله. ندير هكا، ها هو العجين هنايا، شوفوا كي ولا العجين ان شاء الله. ما دلكتو ما والو، درتو غير بالساشيه.